اليوم باش نبداو بالفاكتوريال. الفاكتوريال شنو هي الفاكتوريال وكيفاش نعرفوها احنا الفاكتوريال وكيفاش نحسبوها الفاكتوريال. بار اكزامبل عندنا 6 فاكتوريال اللي هي تعطينا معناتها 1 في 2 في 3 في 4 في 5 في 6 تعطينا 720. باهي هكا عرفنا انه ايش معناتها فاكتوريال وكيفاش نخرجوا الفاكتوريال. مي المشكل هنا كيفاش باش نخدموا الفاكتوريال في بالالغوريثم باسكال اي في اللونجاج سي. احنا من خلال الايكواسيون اللي عندنا متاع الفاكتوريال هذه اللي هي 6 فاكتوريال تعطينا 1 فوا 2 فوا 3 فوا 4 فوا 5 فوا 6 نفهموا اللي فما حاجة اسمها ملتيبليكاسيون مش تبقى ديما تتعاود. مي فما حاجة انه نعرفوها ان احنا نعرفوا قداش نبقى نعاودوا من مرة اللي هي ان فوا اللي هي 6 فوا هنا في الاكزامبل متاعنا. دونك كيفاش باش نخدموا الالغوريثم؟ اول حاجة باش نسموا الالغوريثم اللي هو الجوريثم فاكتوريال مش نستحقوا الان اللي هي باش الرقم اللي احنا باش نعطوه باش بعد نحسبوا الفاكتوريال متاعو، وباش نستحقوا الفاكت اللي هي الفاريابل مش نعملوا فيها لونجسترومون تاع الفاكتوريال كالكول متاع الفاكتوريال، والاي اللي هي نباركوري بها كل مره نقدم بشوي. باهي الفاريابل متاعنا عندنا var de point fact virgule n virgule i de point entier de type entier. début عندنا écrire donner un entier lire n هنا عطينا ال n. بعديك فاكت باش تاخذ ال معناتها الفاكت هي ملولة عندها خاطرش تعمل مولتيبليكاسيون كل مرة تزيد تضرب. كي انتي تضرب متنجمش تضرب في زيرو خاطر تولي النتيجة زيرو. دونك احنا باش نضربو في ال يبقى ديما نتيجة كونستانت. pour i de 2 à n faire. علاش مبديش بال خاطر احنا حاطين الفاكت فيها دونك انتي كي مش تباركوري باش تاخو توا كي باش تاخو الفاكت لهنا باش تاخو فاكت فوا الاي معناتها 1 فوا 2. بعديك يباركوري بشوي ويقدم خاطر البور هي باركوري وحدها عندها الاي بلس بلس من غير ما نعطوها احنا الاي بلس بلس. هذا البرانسيب جست بقى باش نفيشوها اللي هي écrire la factorielle de n i fact. الالغوريثم هذا باش نحولوه لونجاج باسكال. انا عندي حاضر ومخدوم دونك باش نبداو واحدة واحدة. باهي عطينا بروجرام فاكت. لاحظوا انه جوست شنو بدلنا على الالغوريثم الاخرى كانت عنا الالغوريثم هذه لهنا بدلناها بروجرام خاطر اللونجاج باسكال السنتكس متاعو لازم بروجرام. uses وانسيرتي point virgule var الفاريابل متاعنا عنا fact والاي والان integer du type integer point virgule begin. تو باش نخدمو تريتمون متاعنا write ln معناتها اكتب لي ان entier اعطيني ان entier read ln n اللي هو n. بعديك الفاكت باش تاخو 1 for i de 2 à to n 2 begin fact باش تاخو fact fois i point virgule and write le factoriel de n i fact point virgule and. طب باش نشوفو l'exécution متاعنا ونعملو الكومبيلاسيون. كومبيلي بروجرام يخدم لاباس عليه. نعملو l'exécution قالك donner un entier معناتها نعطوه par exemple 6 l'exemple متاعنا قالك le factoriel de 6 i 720 معناتها الخدمة متاعنا صحيحة. توا اجي نجربو الخدمة متاعنا هذه نخدموها بال لونجاج سي. هو نفس البرانسيب لونجاج سي معناتها نفس التريتمون اللي باش تصير جوست شنية باش يتبدل السنتكس
من لونجاج لونجاج، باش تبدل حاجات كيما انتيجر باش تولي انت، كيما احنا كانت عندنا في الالغوريثم اونتي ولت في الباسكال انتيجر، في اللونجاج سي باش تولينا انت. وكيما الرايت الان والريد الان زادا باش يتبدلوا برانت اف وسكان اف، الفور باش تبدل شويه هي نفسها، جوست سنتكس نتاع الفور باش يتبدل، قال باقي الكونتينيو هو نفسه. يلا نشوفوا. باهي هذايا المين متاعنا اللي هو في اللونجاج سي. include studio.h include conio.h int main ساك نحل الاقواس ونحل لاكولات int fact والاي والان، معناتها عندي تروا فاريابل الفاكت والاي والان دو تيب انتي. بريت اف ان انتي سكان اف بورسون دي هذه ترجع على الفاكت على الان خاطر هي دو تيب انتي، عليك عملنا بورسون دي. عطيناها الادريس نتاع الان اللي احنا باش تريزيرفينا اسباس ميموار كاز ميموار تحطوا فيها الانتي اللي احنا باش نعطوه دوني بار لوتيليزاتور. فاكت باش تاخو 1 بوين فيرغول فور اي est égal à 2 point virgule i inférieur égal à n point virgule i plus plus. fact باش تاخو fact fois i، نفس البرانسيب تاع الالغوريثم تاع باسكال. printf le factoriel de pourcent d i pourcent d virgule n virgule fact. البورسون دي الاولى ترجع على الان والبورسون دي الثانيه ترجع على الفاكت. بورسون دي قلنا اللي هي ترجع على ليزونتي اللي هي دو تيب انت، على ذيك عملنا بورسون دي. بوان فيرغول جيت سي هاش على ترجع للانكلود انكلود بوان كونيو. ريتيرن 0 بوان فيرغول سكر لكل. شوفوا توا الاكزيكوسيون نتاعنا اسكو هي صحيحه ولا لا. exécution نجمو نعملو compiler c'est bon problème compiler ça va. توا نعملو exécution قالك ان انتي معناتها اعطيني ان انتي، او بيان نجمو نزيدو لهنا donner un entier exécution compiler et exécuter donner un entier. احنا باش نعطوه par exemple 6 يعني قلنا لو فاكتوريال دو 6 اي 720. نلاحظوا انه نفس الريزلت ما تغيرت الجمله.